سلام. mini cakes بلا طحين كيجي المذاق ديالهم كيحمق واحد التعليكه، يا سلام. تبعوني، المقادير نخليه لكم لتحت، تبعوا معايا الطريقة. ناخذ البيض، السكر، ال vanille، معلقه صغيرة ديال القهوة سريعة الذوبان، نخلط الكل مزيان، نضيف الزيت، الحليب ونخلط. غنضيف في الاول كاس ونص ديال البسكوي مطحون اللي كان بدرهم، درت 5 د الباكيات. صافي كنضيف كاس الاول ديال الكاوكاو مطحون محمر بقشرته، كنزيد عليه معلقه كبيرة ديال الكاكاو مر، خمارة، وكنضيف الكاس الثاني حتى كنحصل على القوام ديال الكيك ما كيكونش ثقيل. بالنسبة les moules دهنتهم بالزبده، دخلتهم الفران سخون على نار مهيله، مده طهي 15 دقيقة. يمكن لكم تخليوهم غير هكا، راه كيجي المذاق ديالهم خطير، كيجيو هشاش ورطبين بزاف. بالنسبة للكريمه، 2 كيسان حليب، flan chocolat، معلقه مايزينا، كنخلط كلشي بارد في بارد، كنردها على النار حتى كتولي كريمة، كنضيف لها في الاخير 10 المورصوت الشوكولا. بالصحة والراحة.